حقك كم يا؟ ايش يا معلم؟ تامة يا مان. تمام؟ تسلم سيرتك. يديك العافية. البين ما غدروا. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. مبارك يا ان شاء الله خير يا مدير. والله خير يا اخي. اها خش التكيلات شندي فوق هاي المصالح تهريج ولا قصة شنو؟ انا والله غريب في البلد دي. ايوه. وعندي قريبي كده اتصلت له ولقيت تليفونه مغلق. انت عارف البروز ده شكله كده دايش البلد دي، راسه لافي. قلت شنو؟ لكن انا لا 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 ما هنك ما هنك. اسمعني، يعني انت هسه كلامك ده كده ما ناقش لك اي زول ولا عارف اي زول في الحبان دي. والله ما عندي اي زول، وقريبي ده اتصلت له ولقيت تليفونه مغلق. ايوه خلاص يا صاحبي، هسه انت ما فاهم اي حاجة وما عندك زول في الحباك، انا بظبط لك امورك بوديك لو عندي فوق يا عم. خلاص تمام، راح نمشي طوالي. اركب طوالي، لكن تمام. بس تعزنا في حقنا يا خلاص ما عندك مشكلة. يا اصلي يا تسلم يا. يا اصلي اسم الكريم منو يا؟ غريب. غريب يا اخي، انا عارفك انت غريب. اسمك عديل اسمه منو؟ غريب. غريب؟ ليه يا اخي انت اسمك غريب؟ انا ما عارفك انت غريب يا اخي. انا اسمي الحقيقي غريب يا اخي. يعني انت غريب في البلد وفي نفس الزمن انت غريب؟ ايوه والله. غريبين يعني. غريبة وغريبة، ايوه والله. دي غريبة هي ذاتها يا اخي والله. الو يا معلمين، اخباركم وصحاب؟ هاي هاي اسمع، عندنا جنينة مانجا كده مستوية والله منقطع في السوق المركزي ثانية ما بتقف، جاهزة كده داتا ولا داير أي شغل، جبادات راكدة والأوهام دي كلها راكدة، سلمكم لها كده بس جنينة قافلة كده بكرتونة. يا أخي أنت تخش السوق المركزي تمسك السوق على طولك يا أخي. هاي يا مان يا. في نفس المحل، هاي نفس الجنينة اللي فاتت ديك شفتها؟ جنينة اللي أكلتوها ديك بس نفسيها كده، وأنا هسه كده مسافة الشارع بجيكم. يا أخي تسلموا كثير يا أخي. كشف كشف ذاك وزولك جاي. انت عارف يا غريب، انا جبتك البيت ده تخش بجاي كده اللي كنا دي عشان تعيش فيها نفسك. مستكين بالراحة كده يا زول، كلها لابع كلبين، لما الصباح تشوف اللي بيحصل شنو. تليفونك داك لو فتح انت بعد داك تتصرف. ها هاي حسابك كم يا معلم؟ ورقة. يعني انا هسه امشي طويل كده صح؟ هاي بس طويل طوالي كده يا اصلي، طوالي بس وكلها بجاي. هسه بس شفت مع الناس ديرك بس خش طوالي بس. خلاص تمام. هاي ما عندنا انا احتمال ده قريب ده فتح تليفونك كده، خليني اشوفه. هو يا زول انت عارف السنات ديلك من الرصه ده، انا قاعد اخر الكلام ده من انا قاعد اعدل الفيزياء.